السلام، نتمنى تكونوا مزيانين. دونك اليوم معكم فيديو جديد في الار بي ام واحد من ليكزامان ناسيونال 2014. سيسيون عاديه. دونك نبداو. اول حاجه نجي نقراو التمرين ديالنا. قال لك لو كوبل ماكسيمال على سورتي ايسي 8. عطاونا واحد القيمه ديالو. En négligeant la sollicitation à la flexion de pignon arbré, facilite 8. Il est indisponible d'assurer la résistance et la rigidité à la torsion de ce dernier. À ce propos, répondons aux questions. ويتصير هما هادو لي كيسيون تاعنا. نجيو بعدا نشوفو الشكل فين كاين، نجيو ديسان دونسومبل. فين هو ديسان دونسومبل ديالنا؟ ها هو. نرجع للتمرين ديالي باش نعرف شنو قال ليا. قال ليا بينيون ابري ويتش. دونك ها هو واحد بينيون ابري ويتش، ها هو منين خارج، ها هو ويتش كاين في الجنب. دونك كما كتلاحظوا هنا الفوق من الموتور عندنا بولي، عندنا موتور كيدور لنا واحد البوليه الاولى اللي كتاسيغي لنا واحد الروتاسيون. هنا بدورها كدور لنا هاد لاربا ولا الاكس نيميرو 4 اللي فيه واحد البينيون هنا، بينيون اربري اللي هي كدور لنا هاد البينيون. هاد البينيون شاد لنا فهاد لاربا هذا اللي هي نيميرو 6 اللي بدورها فيها بينيون كيدور لنا هاد البينيون اربري اللي كاين هنا اللي غادي ندرسو اللي هو الاخر. دونك نجيو ونبداو. قال لك déduire le moment de torsion de pignon arbré facile joué. Le moment, tout simplement, indiqué. Alors, où est le couple des pignons arbrés? Des pignons arbrés, oui. اللي هو هذا هو عطاولك في التمرين، عطاولك هو يساوي 569 فوالا نيوتن ومتر. دونك هنا نقطة عطيناها بحال جوج فاض. دونك نمشيو نكمل. قالك écrire la condition de résistance à la torsion dans une section droite des pignons arbrés rouges. هادي سهلة. كنعرفو أن كونديسيون دو ريزيستونس هو الكونترانت ماكسيمال مالها خاصها تكون inférieur ou égal R PG. tel que شنو R PG راه هي R E G. عفوا هاد الكتابة هادي راه مخافقة شوية، من المهم كما كنقول لكم ديما فهموا البرانسيب. سير اس هو كوفيسيون سيكريج. دونك ار بي جي هي ريزيستونس براتيك او غليسمون، وهادي ريزيستونس إلاستيك او غليسمون. فوالا خاصنا نعرفو الاسماء ونعقلو عليها. نجيو السؤال اللي من وراه. قالك ديتيرمينو ديامتر مينيمال ديال diamètre 8 ديال الاربر ديال بينيون اربر اللي كندرسو فيه assimilé à une poutre cylindrique de section constante. section constante كنا شفنا بحال في الفيديو، يعني هنا نفس الديامتر اللي كاين هنا هو نفسه اللي كاين هنا وغادا ما كاينش شي تغيير. دونك نرجع ونكمل. فوالا فين وصلنا. sachant que la résistance élastique de glissement de son matériau est REG égale à 140 mégapascal. REG, c'est la résistance au glissement. Prendre un coefficient de sécurité S égale à 4. Donc, حنا اش غادي نحسبو؟ diamètre minimal. Tout simplement diamètre minimal شنو هي؟ العلاقة نخدمو بهاد العلاقة دي اللي كتقول لك contrainte maximale بالكونترانت ماكسيمال إيكالا كوا؟ إيكالا هاد لو كوبل ويش مضروب فاش مضروب؟ كيتضرب لينا في الغايون. الغايون اللي هو الديامتر. اش من ديامتر؟ هو الديامتر ويش سير دو
ديامتر خويش ديفيزي سيغ دو. وهادشي كامل اللي هنا كيكون عندنا واحد المهم كادغاشي اللي هو إزاف. فوالا. دونك هادشي مالو كيكون انفيريور او ايكال ار او جي سيغ اس. دونك لاحظوا معايا راه كيخدم غير في هاد الكونديسيون دو ريزيستونس. كونديسيون دو ريزيستونس هو اللي كيخدم بيه ديما في كل تمرين غادي نلقاه في الطورسيون، غادي نحتاج انني نخدم به. دونك غنجي انا اش باغي نجبد؟ بعدا عندنا اي زيرو. اي زيرو شنو كتساوي؟ عندنا غير ديامتر واحد، دونك سيكسيون بلان، نعتبرها سيكسيون بلان، اللي تولي هي بي فوا دي أس 4 ديفيزي مقسوم على 32. فوالا. دابا غادي نجيو نرجعو للعلاقة ديالنا. هادشي امبليك شنو؟ هاد السيويج ديامتر خويش اش بقى؟ وشنو غادي نديرو هنا؟ اي زيرو نعوضوها. هاد اي زيرو راه ديجا كاتبه لكم دابا، كتب يلاه كتبتها، غتولي عندنا بي دي أس 4 هي اللي جات، داكشي غادي يتقلب، وهاد 32 غطلع الفوق. وهنا راه عندنا واحد دو اللي تنساوه، هو دو. كنحاولو نديطايو باش نفهمو مزيان. دونك غادي نجي وهادشي راه انفيريور او ايكال ار او جي سيغ كوا؟ سيغ كوفيسيون سيكاليتي. دونك هادشي امبليك كوا؟ انا باغي نجبد الديامتر. بعدا عندي هنا واحد الديامتر هنا ويش ما كتبتهاش، هاد الديامتر غادي يتخزن لي مع هذا، ويبقى عندي هنا دي أس 3 و32 تي يتخزن لي بارابور هاد 2، وتولي هي الفوكسيز نجي غتولي هي السي ويت ديامتر ويت. لاحظوا هنا ما عطاونيش كويفيسيون دو كونسونطراسيون، دونك ما غاديش نجي نضرب فيه هنا في هاد البلاصه، في هاد البلاصه هنا ما غاديش نجي نضرب فيه. كون عطاوني كويفيسيون دو كونسونطراسيون اللي هو كاتي، خاصني نجي نضرب فيه. دونك نجي نكمل. عفوا، قلت لكم هنا الديامتر هذا راه غادي تغسل، دونك ما نكتبوش فوا 32 سيغ دو راه هي 16. العلاقه ديما كتعاود هي نفسها. دونك او بي دي غتختزل من دي أس 4 تختزل من واحد ديون، غتبقى دي فوا دي أس 3. ديجا هاد الجوج غتختزلات مع 32، غندير انفيريور او ايكال ار او جي سيغ كوا؟ سيغ اس. دونك غادي نجي شنو هي السيويت؟ انا باغي نجبد دي، عفوا دي أس 3. دونك دي غتولي اكبر من او تساوي، علاش؟ هادي طلعتها الفوق، هادي طلعتها الفوق، دونك ار او جي هتهبط لبلاصتها، وغتولي عندنا السيويت هو 16. لاحظوا معايا كوفيسيون سيكيوريتي كاينه هنا، غيطلع الفوق غيولي هداها هو اس، هادي راه في ار او جي كما قلت لكم يهبط لتحت، وغتولي بي هو ار او جي. غادي نجي دابا غادي غير نحسب اكبر من او تساوي سيويت شحال، هاهي عطاوها 563. هنا راني في الاول عطاوني ام، قالوا لي شنو هي، مي انا بقيت خدام الكوبل. دونك نجي هنا نقدر خاصني نكتب ام، حتى هنايا خاصني نكتب ام. حاولوا تردوا البال هادشي. هنا شنو خاصني نكتب؟ ام. هنا خاصني نكتب ام. علاش؟ حيت في الاول قالوا لنا راه ام، شنو هي ام تي اللي هي المومون، قلنا لهم ام تي راه هي كوبل، دونك غنخدموا بها هي. مقتنعينش انها خاطئه، مي بحال هكا حسب. دونك هنا ام تي مومون طورسيون، مومون طورسيون.
مومون طورسيون. دونك غادي نجي نكمل. قلنا 599 نيوتن بار فوا متر. دونك حنا الديامتر باش كنبغيو بالمليمتر. دونك هادي غادي نضربوها في 10 أس 3. علاش؟ باش نحولو المتر نحولو المليمتر فوا 16. هادي راه اس كوفيسيون دو سيكوريتي فوا 16. شحال كوفيسيون دو سيكوريتي؟ هنا عفوا راني نسيت واحد الجدر النوني ديالاش، حيت هادي راه دي أس 3. دونك باش نحيدو هاد دي أس 3 من هنا، باش نحيدو هاد البويسونس 3 خاصنا نديرو هنا واحد 3. دونك نجي نكمل، و حتى هنا غيخصني واحد الجدر اللي هو جدر كما كتسميو جدر نوني في الماتش. وغادي نجي نكمل فوا 16 فوا كوفيسيون دو سيكوريتي شحال؟ ها هو عطاهولك 4. دونك غادي نجي بي فوا ار او جي. ار او جي عطاولي في التمرين هي 140 ميجا باسكال. شنو هي 140 ميجا باسكال؟ 140 ميجا باسكال راه هي 140 نيوتن باغ مليمتر كاري. دونك هادشي غنجي نحسبو. غتعطيني دي، نحاول نمشي نطلع هكا شويه. دي غتعطيني اكبر من او تساوي شنو؟ ديجا انا حاسبها غتعطيني 43 فاصلة 585. الا كان شي خطا في الحساب عاود حسبوه مليمتر. فوالا انا قاعد دابا هاد السؤال ديالي شنو غادي ندير؟ دوز السؤال اللي من وراه. قال لك كالكولي لونغل انيتير ثيتا 0 ثيتا 8 اون باغ مليمتر اون برونون ديامتر 8 ايكالا 56 مليمتر. حنا شنو خرجنا الديامتر؟ خرج لنا 43. قال لك وخاص الديامتر خاص يكون سيبيريور. دونك نجي نكمل. sachant que le module d'élasticité transversale عطاونا جي إيكالا 84,000 ميجا باسكال. دونك نجي كنعرف واحد العلاقة مهمة اللي هي لو مومون إيكالا كوا؟ إيكالا جي فوا تيتا. اش من تيتا هنا تكون أدنى؟ تيتا 8 فوا شنو؟ فوا لو مومون كادغاتيك إي زيرو. أنا اش باغي؟ شي أبليكي. أنا باغي تيتا 8. دونك غادي نجي هاد جي و إي زيرو غادي نهبطو تحت ام، غتولي مومون سيو شنو؟ لو موديل d'élasticité transversale هو اي زيرو. صافي دابا غادي نجي نعوض. اي زيرو راه ديجا كنا هي هادي ها هي. دونك غتولي هي ام تي سيغ كوا سيغ جي. شنو هي جي؟ نخليوها تلاحة ونعوضو دقة واحدة. اي فوالا شنو هي اي زيرو قلنا؟ ها هي بي دي 4 سيغ 32. دونك غتولي هنا بي دي 4 غتقلب داكشي اللي الفوق يولي لتحت وداكشي اللي تحت يولي الفوق. 32 كانت لتحت تولي الفوق. ها هي تولي هنا. فوالا دابا سالينا شنو غندير؟ التعبير الإعدادي اللي اش كيقول لك هو ام جي 599 على ما أظن. نرجع 599. واش غادي نخليوها بحال كل نحولوها؟ غادي نحولوها اش هي بالنيوتن فوا متر نحولوها لمليمتر. 10 أس 3 فوا 32. ندير واحد الخط هنا باش هادشي ميتخلطش ليا. فوا 32 سيغ كوا؟ سيغ 40,000. هادي ديريكت عطاوها لك باش عطاوها لك بالنيوتن. ها هي بالميجا باسكال، والميجا باسكال هو نيوتن سيغ مليمتر كار. دونك ما نحولوهاش. فوا التحويلات راه مهمين غدو لهم البال. فوا بي فوا ديامتر أس 4 اللي هو 56. عطاولك دابا في التمرين عاودو عطاولك نفس السؤال أس 4. ها هو. دونك غنجي نكتب طيطا هنا اش غادي تساوي ليا باش تبقى واضحة. طيطا
غادي تساوي ليا هي 7.0 185 ولا 158 عفوا 158 fois 10 à la puissance moins 6. منساوش الوحدة راه هي راديان سير مليمتر. و نجيو السؤال اللي من وراك écrire la condition de rigidité à la torsion du pignon après. condition de rigidité تا هو ما خاصناش ننساو اللي هو تيتا 8 خاصو يكون أصغر من تيتا inférieur ou égal تيتا ليميت. هاد القواعد هادو خاصنا نعقلو عليهم. تيتا ليميت كما قلت لكم تما مثلا بغينا نوصلو وما تكونش عندنا واحد الفيبراسيون مثلا في اللحظه اللي كدينا ترانسميسيون دو موفمون خاص يكون فيها واحد الفيبراسيون ما خاصناش نفوتو تيتا ليميت. فوالا هذا ماكش فيك دابا كونكلير تيغ لا ريجيديتي دو بينيون ا. دونك عطاونا تيتا ليميت تيتا ليميت هي 8.72 هادي نقارنو هاد القيمة نقارنوها مع هادي نلقاو بأن تيتا ويت حتى تيتا ويت هادي اللي حسبنا هنا عفوا هنا تيتا ويت مالا نلقاو صغار من تيتا ليميت ماشي صغار من أو تساوي هي غير صغار تيتا ليميت. أي نعم. دونك شنو غادي نستنتجو شنو قال لك كونكلير غادي نستنتجو كو هادشي هذا répond à quoi? Répond à la condition A. عفوا ناخذ هذه من الافضل دابا باش ما نكتبش الجمله باش تبان واضحه. طيطا ليميت وناخذ هذه نقول ليه راه ريبون كي ريبوندي ليا ريبون à quoi à عفوا ناخذ هذه à la condition de la rigidité condition de la rigidité عفوا de la rigidité. دونك جيسبر انكم تكونوا فهمتوا معايا مزيان تكونوا فهمتوا التمرين يكون واضح. اللي ما فهمش حاجه خليه في الكومونتير باش نعاود نجاوبوا عليها. اي فوالا هذا ما كان. نتمنى لكم التوفيق.